أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار، ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم। صدق الله العظيम। तौबा के लिए कौन सी दुआ पढ़ते हैं? अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैह। तर्जुमा: मैं अल्लाह से बख्शिश मांगता हूँ और इसकी तरफ तौबा करता हूँ।